بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أدم الصلاة على الحبيب محمد. ركع الصلاة. أدم الصلاة على الحبيب محمد فقبولها حتما بدون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة على الحبيب محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. دفل قرطة شعر باقي. أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي وسهلا بالنبي خير الأنام العربي. أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي. الله. أهلا وسهلا بالنبي خير الأنام العربي. أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي بالنبي. أهلا وسهلا بالنبي خير الأنبياء. يا روضة فيها الرضا والعفو عما قد مضى. يا روضة فيها الرضا والعفو عما قد مضى. فيها النبي المرتضى خير الأنام العربي. أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي أهلا وسهلا بالنبي خير الأنام عربي. صليت نحو القبلتين جد الحسن وكذا الحسين. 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 وزلت عنا كل شيء أنت النبي العربي. أهلا وسهلا بالنبي بالنبي. أهلا وسهلا بالنبي الله. أهلا وسهلا بالنبي خير الأنام العربي. صلي يا سلام على الوسيلة والشمس الأنام
الله طلعت ليلى صلي يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى صلي يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي ففي دنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي صلي يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى صلي على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى الصبح بدا من طلعته والليل دجى من بفرته الصبح بدا من طلعته والليل دجى من بفرته فقر الرسول فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته صلي يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى صلي يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته جبريل أتى ليلة أسرى والرب دعا لحضرته فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته صلي يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى صلي يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى مدد يا نبي مدد مدد يا نبي مدد يا نبي مدد يا نبي مدد يا نبي مدد مدد يا نبي مدد يا نبي مدد مدد يا نبي يا مبعوث فينا الله نورت البديع يا مبعوث فينا نورت المدينة جئت بالرسالة والأمر ابتدى مدد يا نبي مدد مدد يا نبي مدد يا نبي مدد مدد يا نبي يا أمي يا علم الله بالصدق تكلم يا أمي يا علم بالصدق تكلم اللهم سلم على نور الهدى مدد يا نبي مدد مدد يا نبي يا نبي مدد مدد يا نبي يا خير البرايا ومبتدى الحكاية يا خير البرايا ومبتدى الحكاية أحضرت الهداية ومحلى بالرضا مدد يا نبي مدد الله مدد يا نبي مدد يا نبي مدد
مدد يا نبي يا خير الأنام يا مسك الختام يا خير الأنام يا مسك الختام أنت لي إمامي قلبي بك اهتدى مدد يا نبي مدد مدد يا نبي مدد يا نبي مدد مدد يا نبي صلوا عليه شفيع الأمة بذكر الرسول تشهد الهمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة صلوا عليه شفيع الأمة الله بذكر الرسول تشهد الهمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة صلوا على الغادي البشير حبيب البدر المنير شفيعي عند القدير صلوا عليه صلوا على الهادي البشير حبيب البدر المنير شفيعي عند القدير صلوا عليه صلوا عليه شفيع الأمة الله بذكر رسول تشهد الهمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة صلوا بأحلى الكلام صلوا على البدر التمام رسولي خير الأنام صلوا عليه صلوا بأحلى الكلام صلوا على البدر التمام رسولي خير الأنام صلوا عليه صلوا عليه شفيع الأمة الله بذكر الرسول تشهد الهمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة يا ربي بجاه النبي أزيح الغمة اللهم صل وسلم وبارك عليه نشيد على بعض إن شاء الله ബുർദയിലേക്ക് കടക്കുകയാണ്. ബുർദ ചൊല്ലുമ്പോൾ അറിയാവുന്ന വരികളൊക്കെ കൂടെ ചൊല്ലി, അറിയാത്ത ആളുകൾ മൗലായ സൊല്ലി വസല്ലിമൻ അബദ എന്ന സ്വലാത്ത് നല്ല ഉച്ചത്തിൽ ചൊല്ല. ഹബീബായ റസൂലുള്ളാഹി സ്വല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലം തങ്ങൾക്ക് ഏറെ ഇഷ്ടപ്പെട്ട വരികളാണ് ബുർദ. പാവികളായ നമ്മൾ ഈ വിശുദ്ധ മാസത്തിൽ വെള്ളിയാഴ്ച രാവിലെ ഈ വരികൾ പാടുമ്പോൾ മുത്തുനബി സദസ്സിലേക്ക് നോക്കാതിരിക്കില്ല. അല്ലാഹു അവിടുത്തെ തിരുനോട്ടം കൊണ്ട് നമ്മളെ അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ. ആമീൻ. റഹ്മത്തിക്ക യാ അർഹമർ റഹീമീൻ. യാ സയ്യിദി യാ റസൂലല്ലാഹ് യാ സയ്യിദി യാ ഹബീബല്ലാഹ് സയ്യിദി യാ റസൂലല്ലാഹ് യാ സയ്യിദി യാ ഹബീബല്ലാഹ് സീദി യാ റസൂലല്ലാഹ് യാ സീദി
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير للخلق كلهم. امن تذكر جيراني بذي سلم مزجت دمعا جرى من مقلة بدمي. أم هبت الريح من تلقائك عظيمة وأومض البرق في ظلماء من إظمي. فما لعينيك إن قلت كف فاخمة أثبت الوجد خطي عبر الدين وظنا مثل البهار على فرديك والعنب. نعم سارا طيف من أقوى فأرقني والحب يغتريض لذاتي بالألم. يا لائمي في الهوى العذر ما عذيرة مني إليك ولو أنصفت لم تلومي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عادتك حالي على سري بمستتري عن البشاة ولا دائب منحسم. محلتني النصح لكن لست أسمعه. إن المحب عن الهلال في صممي. إني اتهمت نصيح الشيب في عذل والشيب أبعد في نصح عني تهمي. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فإن أمارتي بالسوء بتعلت من جهلها بنذير الشيب والهرم. ولا أعدت من الفعل الجميل قهرا ضيف ألم ببير غير محتشم. لو كنت أعلم أني ما أبطرك كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير للخلق كلهم. ملي برد جماح من غضايتها كما يرد جماح الخيل بالنجوم. فلا ترى شقوتها إن الطعام يقال بشهوة النهيم. والنفس كالطفل إن تقبله شب على حب رضاعي بائد تفطمه ينفتم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. واصرف هواها وحذر أن توليه إن الهوى ما تولى يسمي أو يسمي. وراعيها وهي في الأعمال سائمة وإن هي استحلت المرعى فلا تسمي. كم حسنت لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. واخشدها السائس من جوع ومن شبع فربا مخمسة شر من التخم. واستفري غدا مع من عين قادم تلاء من المحارم والزمحم يات الندم. وخالي في النفس والشيطان وعزهما فإنهما محلاك النصح فتهمي. ولا تطع منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيد الخصم والحكم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أستغفر الله من قول بلا عمل لقد ناسبت به نسلا لذي عقوم. أمرته كالخير لكن ما اتمرت به فما استقمت فما قولي لك استقيمي. ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرض ولم أصمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وسلم على
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ظلمت سنة من أحيا الله لما إلى أن اشتكت قدما كل رم ورمي وشد من سغابين أحشاءه وطبا تحت الحجارة كاش حم ترف الآدمي ورابطت كل جبال الشم من ذهب عن نفسه فأرى أيام شمامي وأكدت زهده فيها ضرورته إن الضرورة لا تعد على العصام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة ما لولاه لم تخرجي دنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا الأمير الناجي فلا أحد أبر في قولي لا منه ما لا نعمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير مفصم فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانه في علم ولا كرم كلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم واقفون لديه عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم فهو الذي تم معناه وسورته ثم اصطفاه حبيبا بريء النسم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل
صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. دعم دعته النصارى في نبيهم. واحكم بما شئت مدحا فيه واحتكم. وانصب إلى ذاته ما شئت من شرف. وانصب إلى قدره ما شئت من عظم. فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعجب عنه ناطق بفمي. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لو نسبت قدره آياته عظما أحيا اسمهم حين يدعى دار سليمم. لم يمتحن بما تعيا العقول به حرصا علينا فلم نرتب ولم نهم. أعيا النوارى فهم معناه فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفخم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من أمامي. وكيف يدرك في الدنيا حقيقة قوم النيام تسلوا عنه بالحلم. فمبلغ العلم فيه أنه بشر ومبلغ العلم فيه أنه بشر أنه خير خلق الله كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. وكل آي أتى الرسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره بهم. فإنه شمس فضل هم كواكبها يظهرن أنوارها للناس في الظلم. أكرم بخلق نبي بالحسن مشتمل بالبشر مرتسم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الزهر في طرف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر فيه مامي. أنه هو فرد من جاري
أزكار حين تلقاه وفي حشمي كأن ملؤلؤ مكنون في صدفي من معدني منطقي منه ومبتلى بالي منتشق منه وملتسم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أبان مولده عن طيب عصوري يا طيب مبتدئ منه يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلو للبوس والنقم وبعد إيمان كسرى وغوى مصادر كالشمل أصحابك أنفاسي من آسفين عليه والنهر ساق العين من صدمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وسأصابت أن غلط بحيرات فرد واردها بالغيل حين غمي كأن بالنار ما بالماء من بالني حزنا وبالماء ما بالنار من غرمي والجن تختيف والأنوار سطيعة والحق يظهر من معنى ومن كلم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم عموا وصموا فإعلان البشائر لم تسمع وبريقة الإنذار لم تشمي من بعد ما أقبر الأقوام كاهنهم بأن دينهم المعبج لم يقم وبعدما ينو في الأفق من شغوب منقلة وفق ما في الأرض من صنم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حتى غدا عن طريق الوحي منهزم من الشياطين يقفو إذرا منهزم كأنهم هربا أبطال أبرات أو عسكر بالحصى من راحته رومي نبلا به بعد تسبيحهم ببطنهما نبلا المسبح من أحشاء ملتقم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قدمته بمدينه
إن أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشعر والخدم إذ قل داني ما تخشى عواقبه كأنني بهما هدي من النعم أطعت غي الصبا في الحالتين وما حصلت إلا على آثام والندم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خاي بالخلق كلهم لم تشتري دين بي دنيا ولم تسومي ومن يبيع عاجلا منه بعاجله يبي الله الغبن في بيع وفي سلام إن آتي ذنبا فما أهدي بمنتقضي من النبي ولا حبني بمنصرمي مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خاي بالخلق كلهم فإن لي ذمتان منه بتسميتي محمد وهو فالخلق بالذمم إن لم يكن في معادي آخذا بيدي فضلا وإلا فقل يا زلة القدم حاشاه أن يحرم راجي مكارمه أو يرجع الجار من غير محترم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خاي بالخلق كلهم ألزمت أفكاري وجدته لخلاصي خير ملتزم ولن يفوت الغنى منه يدا تربت إن الحياة يبت الأزهار في الأكم يدا زهير بما أثنى على هرمي مولاي صل وسلم دائما أبدا
على حبيبك خير للخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير للخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الله قبول شيء ما راوته سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم تنقلوده യഥാർത്ഥ മുഹിബ്ബീങ്ങളിൽ ആശിഖീങ്ങളിൽ അല്ലാഹു നമ്മെ ഉൾപ്പെടുത്തി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ. നാം ചൊല്ലിയ ഓരോ വരികളുടെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് പടച്ച റബ്ബ് നമ്മുടെ കൽബ് നന്നാക്കി തരട്ടെ. ജീവിതത്തിൽ ഇന്ന് വരെ നാം ചെയ്തു പോയ സകല പാപങ്ങളും അല്ലാഹു വിട്ടുപുറത്തു മാഫാക്കി തരട്ടെ. നമ്മുടെ ഈമാൻ അല്ലാഹു സലാമത്താക്കി തരട്ടെ. ആഖിബത്ത് അല്ലാഹു നന്നാക്കി തരട്ടെ. പുന്നാരപ്പൂവ് ഹബീബ് റസൂലുള്ളാഹി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളെ കാണാൻ, അവിടുത്തെ കൈയൊന്ന് പിടിച്ച് ചുംബിക്കാൻ, അവിടുത്തെ കയ്യിൽ നിന്ന് ഹൗദുൽ കൗസർ വാങ്ങി കുടിക്കാൻ, അവിടുത്തെ ഷഫാഅത്തിൽ ഒരുമിച്ചുകൂടാൻ, മരിക്കുന്ന സമയം പുന്നാര ഹബീബ് റസൂലുള്ളാഹി സല്ലല്ലാഹു അലൈഹി വസല്ലമ തങ്ങളുടെ പുഞ്ചിരിയുള്ള മുഖം കണ്ട് മരിക്കാൻ പാപികളായ ഞങ്ങൾക്ക് ഈ മജ്ലിസിന്റെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്, തൗഫീഖ് നൽകണേ അല്ലാഹ്.